السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة الأخوات، اللي بغى يتعلم حرفة plombier فمرحبا به في هذه القناة. دير like، متابعة لهذه القناة، إن شاء الله كلشي غيتعلم حرفة plombier. حرفة الحمد لله راهي سهلة ما صعيباش، كل حاجة كدير في الراس ديالك وكتعطيها الوقت كتعلمها. الحمد لله مع الوقت غيتعلم الإنسان، لأن الحرفة راه ولات مهمة في هذا الوقت. هذه الحرفة كتغنيك على أي حاجة وكتخلي الناس يحترموك وكتبقى خدام بعز ديالك. الحرفة ولات ضرورية. قالوا لنا الزمان الحرفة إلا ما غناتك تعيشك، وما كذبوهاش أقسم بالله، لأنه حرفة راه عندك كنز في يدك، كتكون خدام بعز ديالك وكلشي كيحترمك. ودابا الا ما عندكش حرفة راه كتكون الناس تيقللوا منك كما كنقولوا. الحمد لله القناة ديالنا مختصة في حرفة سباكة، اللي بغى يتعلم ويستافد مرحبا به، تابع القناة هذه واشترك فيها وتفاعل مع الفيديو كلهم. ان شاء الله راه عندنا فيديو في القناة ديالنا.